السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم مطلوب بزاف بزاف ديال الناس، وصوني على شقق بدون ربا بالمصارفه، يعني ما كتدخل فيهم لا بنكه لا حتى شي حاجه، كتصارفوا مع مول الشي نيشان. كل شهر كتعطيوه شوية حتى تكملوا الدار ديالكم. ما داخل فيهم لا وسيط، يعني سمسار ما كاينش، لا سمسار لا حتى شي حاجه. منكم لمول ال projet كل شهر كتعطيوه شوية حتى كتكملوا الديور ديالكم. وحاجه اخرى اللي زوينة بزاف هي الكتبة عند ال notaire، كتسجلوا وتحفظوا عند ال notaire، كل شيء عنده وراقيه وكل شيء قانوني. وان شاء الله كل شيء غنشرحه لكم في هذا الفيديو. وحتى الثمن ديال الدار، مثلا شريتو الدار ب20 مليون، كتخلصوا 20 مليون بالمصارفه، يعني ماشي بحال البنكه كتسلفوا منها وكيتزيد عليكم ولا هادو. لا، كتاخذوا الدار ديالكم، كتسبقوا في الاول واحد المبلغ، ومن بعد كل شهر كتخلصوا شوية تتكملوا هذاك المبلغ اللي اتفقتوا عليه. مثلا 20 مليون، 20 مليون، ما كتزاد عليها حتى درهم من الفوق. وحاجه واحدة اخرى، حتى المساحه، كاين المساحات مختلفه، عندكم من 60 متر حتى ل 100 متر. كل واحد غيختار المساحة اللي بغى، الفصاله اللي بغى، الثمن اللي بغى. اثمنه راه جد مناسبه. انا نشرح لكم كل شيء، وكنوعدكم الى لقيت التفاعل ديالكم وال partage la chaîne وتفاعلتوا مع هذا الفيديو و les vidéos كاملين اللي كنحط، انا اللي بغيتو ولا اي projet وصيتوني عليه انا غادي نجيبو لكم، وخصوصا اللي مطلوب بزاف هو بدون ربا وبالمصارفه. انا غنجيب لكم ان شاء الله كاع المدن اللي فيهم بدون ربا، صافي. ولكن شجعونا، دعمونا، بارطاجيو la chaîne باش تحمسونا وتشجعونا نجيبو لكم بروجيات كتر. المهم، بلا ما نزيد نطول عليكم، نشرح لكم على هذا ال projet هذا. كما قلت لكم بدون ربا، الثمن ديالهم ابتداء من 30 مليون. اقل مساحة عندهم هي 60، من 60 متر حتى ل 100 متر. الثمن ابتداء من 30 مليون وانتم طالعين الفوق، على حسب ال métrage اللي بغيتو، كل métrage والثمن ديالو. المهم انا عطيتكم ابتداء من 30 مليون. وهذا ال projet كاين في مدينة اكادير، بالضبط في ايت ملول. مدينة اكادير ايت ملول فين كاين هذا ال projet هذا. انا غنخلي لكم الرقم ديال ال commercial باش تواصلوا معاها وتصيفط لكم localisation باش تمشيو عندهم، وان شاء الله غادي تلقاو داكشي اللي بغيتو وغادي تفهموا على كل شيء. المهم انا غنكمل لكم الشرح ديالي. بالنسبة للتسبيق، ابتداء من 10 المليون. اقل ثمن تسبقوا ليهم هو 10 المليون، ابتداء من 10 المليون ديال التسبيق. المصارفه ابتداء من 40,000 ريال، هذا هو اقل traite، هي 40,000 ريال. بغاو يديروا معاكم قل، اللهم يسر. المهم انا غنخلي لكم الرقم ديال ال commercial، دويو معاهم، وإلا وافقوا يديروا لكم قل من هاد ال traite، انا غنقول لكم الله يسخر. المهم انا كنقول لكم القاعدة والهضره اللي قالت لي ال commercial كاملة غادي نقولها لكم، وغنخلي لكم النمرة باش نتوما تزيدوا تهضروا معاهم، وان شاء الله يكون خير، ان شاء الله ينقصوا لكم. كما قلت لكم، المصارفه ابتداء من 40,000 ريال وانتم طالعين. بغيتو تعطيو اكثر من 40 باش تكملوا عليكم الدار دغيا، عطيوها. تسبيق ابتداء من 10 المليون، ولكن الديور راه ما كتاخذوهمش مصلوحين، ما كيكونوش مصلوحين، كيكونوا semi-fini. الناس اللي ما عارفين ال semi-fini، كتكون كحلة، كتكون فيها غير المرطوب، ما كتكون فيها الصباغه، ما كيكونش فيها الزليج، كتكون semi-fini كحلة فيها غير المرطوب. ولكن راه الكتبة عند ال notaire، هذه الحاجة اللي زوينه، كتبه عند ال notaire بالورق ديالكم، كل شيء en règle، غتسجلوا وتحفظوا عند ال notaire، ماشي بحال هذاك ال projet اللي كتحطيت لكم شحال هذا، هادوك كتكاتبوا عند المحامي. هادو لا، هادو كتسجلوا وتحفظوا عند ال notaire وتاخذوا الوريقات ديالكم. بالنسبة للديور راهم باقيين ما واجدينش، غادي يوجدوا في الاخر ديال العام. الاخر العام عاد غيوجدوا، باقي ما واجدينش دابا، يلاه كيوجدوا فيهم. الناس اللي مهتمين، انا كما قلت لكم غنخلي لكم الرقم التليفون، غادي تمشيو عندهم. الناس اللي قريب ليهم ايت ملول، غادي تمشيو تشوفوا مباشره، تشوفوا ال projet يلاه كيوجد، تشوفوا الموقع ديالو، تشوفوا كل شيء وتفهموا ديك الساعة مع ال commercial. الا قدروا ينقصوا لكم قل على التسبيق وينقصوا لكم ال traite، نقول لكم انا الله يسخر. المهم انا المعلومات اللي دايرين هما هادو، انا قلتهم لكم كاملين في الفيديو، ونخلي لكم الرقم، سيروا نتومايا والله يسر الجميع. والناس اللي غادي يبغيو اشهارات، يبيعوا الديور ديالهم، محلات، اراضي، فيلات، اي حاجة كتخص الاشهار. عندكم شي محل كتبيعوا وتشريو فيه، بغيتو ال client يتعرف عليكم، المهم اي حاجة كتخص الاشهار، عندكم la chaîne بغيتو تشهروها، راه غنخلي لكم الرقم ديالنا حنا ديال القناة كريم نهيله، نخلي لكم في الاخر ديال الفيديو. الرقم ديالنا حنا فيه غير الواتساب، ما عندناش مكالمه، ما عندناش appel. صيفطوا لنا message ولا audio فيما كنتو، نجيو حتى عندكم ان شاء الله، نصوروا لكم الاشهار ديالكم، والله يسخر الجميع. وما تنساوش abonner، j'aime، بارطاجيو la chaîne مع الناس اللي كتعرفوا. وبالنسبة للبروجيات راه كنجيبوا لكم المغرب كامل، كل نهار فيديو جديد، كل نهار مدينة جديده. كاين الاقتصادي، كاين المتوسط، كل شيء، اي حاجة راه كنجيبوها لكم. الناس اللي باغيين يوصلهم الجديد ديالنا، ديروا غير ال abonner والجرس في la chaîne، راه غادي يوصلكم الجديد. والناس اللي باغيين يعاونونا، ديروا غير les j'aime. قد ما كديروا les j'aime، قد ما الفيديو كيشوفوه ناس جداد وكيتعرفوا عليه ناس جداد. وهذا الشيء اللي كاين. انا غنقول لكم هنا بسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، projet جديد ومدينة جديده. كملوا الفيديو حتى الاخر والله ييسر الجميع. الرقم التليفون انا غادي نخليه لكم، هانتوما شوفوا هنايا المعلومات، وانا غنخلي لكم دابا الرقم التليفون ديالهم، وغنخلي لكم في الاخر، كما قلت لكم، في الاخر الفيديو كاع الرقم ديالنا حنا، بالنسبة للناس اللي باغي الاشهارات، هما اللي يدوزوا عندي. الله يجازيكم بخير. واي projet كنحط لكم، راه كنحط لكم الرقم ديالهم، يعني اي تساؤل واي حاجة بغيتوها تواصلوا مع les commerciaux، كل فيديو كاين الرقم ديال المشروع فيه. صافي، يعني انا غنحط لكم دابا الرقم ديال هذا المشروع.